ثم نفى عن نفسه، لم يلد، ليس له ولد، منزه عن الولد. وهذا رد على الذين أثبتوا الولد لله وهم النصارى، فقالوا المسيح ابن الله، والمشركون الذين قالوا، ورد على المشركين الذين قالوا الملائكة بنات الله، جعلوا لله البنات وهم يكرهونها ويجعلون لله ما يكرهون، يعني يكرهون البنات، كيف يجعلونها لله جل وعلا؟ وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى، أم له البنات ولكم البنون، أم له البنات كما تقولون وأنتم تكرهون البنات، ولكم البنون تختصون بما بالبنين الذين تحبونهم يجعلون لله ما يكرهون. تصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى. قال سبحانه وتعالى: وجعلوا له من عباده جزءا، يعني ولدا، لأن الولد جزء من الوالد، الولد جزء من الوالد، وجعلوا له من عباده جزءا، فهم شبهوا الله جل وعلا بالمخلوقين وجعلوا له الولد وهو منزه عن ذلك. ثم قال جل وعلا: أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. ينشأ في الحلية، المرأة تنشأ في الحلية لأنها ناقصة، تحتاج إلى حلي، هي ناقصة، وهو في الخصام غير مبين، عندما يحصل خصومة ومناقشة تضعف المرأة ولا تستطيع أن تخاصم عن نفسها، ولذلك في الغالب أنها توكل من يخاصم عنها لأنها ما تستطيع، وهو في الخصام غير مبين. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا، يقولون بنات الله، أشهدوا خلقهم، ستكتب شهادتهم ويسألون. فالمشركون جعلوا، وصفوا الله بأن له البنات، والنصارى وصفوا الله بأن له ولدا وهو المسيح عيسى بن مريم عليه الصلاة والسلام، وهو رسول الله وعبده، ليس رسوله إنما هو عبده، قال: إني عبد الله آتاني الكتاب، إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. فعيسى عبد الله ورسوله، كلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، وليس ولدا لله عز وجل. فالله لم يلد ولم يولد، لا بداية له سبحانه وتعالى، لا بداية له، كما أنه لا نهاية له، هو أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. هذه صفات الله جل وعلا: قديم بلا بداية، دائم بلا نهاية سبحانه وتعالى، لم يلد هذا نفي للبداية، ولم يولد هذا نفي للشريك والشبيه، لأن الولد شبيه بوالده وشريك له، وأيضا الولد إنما يكون للحاجة، والله غني، الله له ما في السماوات وما في الأرض، غني سبحانه وتعالى عن الولد. أما أنتم بحاجة إلى الولد، الإنسان اللي ما يجيه أولاد هذا يكون عنده عجز، عنده ضعف، وهو بحاجة إلى الأولاد ليساعدوه. الله غني عن الأولاد، غني عن خلقه سبحانه وتعالى، له ما في السماوات ما في الأرض، لم يلد ولم يولد.